بقول لك ايه يا حماتي، انت اتصلت بناديه اطمنتي عليها؟ لا والنبي يا بنتي، ده انا نسيت خالص اما اتصل عليها اطمن عليها. الله، ليه؟ هي ناديه اختي، مالها يا سعاد؟ اصلها كانت عندنا اول امبارح وكانت تعبانه جدا، وانا قلت لها تعالي عشان نكشف. قالت لي لا انا هكشف انا وجوزي. بس انا بصراحه من ساعتها وانا قلقانه عليها، يعني لا اتصلت ولا حاجه ولا حتى جت ولا اعرف عنها اي حاجه. الو، ايوه يا ناديه، ايوه يا حبيبتي، عامله ايه يا قلب امك؟ طمنيني عليكي يا حبيبتي. بجد بجد والله، الف الف مبروك يا حبيبه امك، الف مبروك يا قلب امك. بتقولي قالك ايه؟ لا لا ما تقلقيش، سيب الموضوع ده عليا، انا هكلم اخوك دلوقتي في الموضوع. ايوه ما هو قاعد معايا هو ومراته، ما تقلقيش ابدا يا ضنايا. مع السلامه مع السلامه يا نن عيني. اختك حامل يا محمود، اختك حامل يا ولا، بعد لف 4 سنين على الدكاتره. احمدك واشكر فضلك يا رب. الحمد لله يا امي، الحمد لله، ده انا كده اطمنت عليها، اصل البت دي كانت اتاخرت قوي. الف مبروك يا حماتي، الف الف مبروك. اسمع بقى يا محمود اما اقول لك، الدكتور قايل لاختك تنام على ظهرها في شهور الحمل دي كلها، يعني تريح خالص، ممنوع تتحرك، ويا عيني هتبقى غلبانه، مين هيطبخ لها ويعمل لها ومين اللي هيخدمها يا ابني؟ فانا بقى قلت لها تيجي وتجيب شنطه هدومها وتقعد معانا ال9 شهور بتوع الحمل دول. تقعد فين يا حماتي؟ تقعد عندنا هنا في الشقه؟ طبعا يا حبيبتي، تقعد عند اخوها، ده بيت اخوها مفتوح لها في اي وقت وتقعد فيه براحتها. وبعدين انا خلاص قلت لها تيجي، وبيت اخوها مفتوح لها في اي وقت، وبعدين انا مش هسيبها في الظروف اللي هي فيها دي. ده انا ما صدقت ان ربنا كرمها وهتخلف، ده بقى لها 4 سنين محرومه من الخلفه. ولا ايه؟ ما ينفعش طبعا اقول لها ما تجيش عشان حضرتك مش عاوزاها تيجي. لا يا حبيبتي ما اقصدش خالص والله، انا كان قصدي يعني ان انت اللي تروحي تقعدي معاها، هي مش هتعرف تقعد هنا علشان دوشه العيال وكده، وانا اللي هبقى اجيلكوا واجيلكوا كل فتره كده واشوفكوا عاوزين حاجه واشوف طلباتكم وكده. مش هتعرف تقعد من دوشه العيال برضه، ولا انت اللي مش عايزاها يا شملوله تيجي؟ مش عايزاها تيجي في بيت اخوها؟ بقول لك ايه، انا امها وهي تيجي تقعد في بيت اخوها براحتها، يعني هتيجي تقعد في حضني هنا يا حبيبتي، اطلعي انت بس منها وهي هتعمر. لا يا ماما مش قصدها، يمكن تقصد بس ان هي يعني هتبات فين وكده. هو ده يعني كلام ولا محتاج سؤال؟ هتبات في اوضتك طبعا انت ومراتك. انا عمري ما هبقى قاعده ومرتاحه ومطمنه الا لما تكون هي مرتاحه كده على ظهرها ونايمه ال9 شهور بتوع الحمل. بتقولي ايه؟ هتقعد في اوضتي؟ طب وانا يا ماما هبيت فين لما هي هتبات في الاوضه بتاعتي؟ ما انا هفهمك يا قلب امك، ناديه وجوزها هيناموا في اوضتكم، وسعاد هتنام في حضن حماتها حبيبتها في حضن انا، وانت هتنام مع العيال، و9 شهور يعني هيفوتوا هوا. ولا انت يا واد مش هتقدر تستحمل اختك عشان الشملوله مش عايز؟ ماشي يا ماما اللي تشوفيه. يعني انت وافقت انت كمان؟ يا سلام، هي مالها يا اخويا اتقمصت كده ليه؟ هو الكلام مش عاجبها ولا ايه؟ لا ابدا، ده هتلاقي بس تعبانه ودخلت تريح شويه. معلش يا حبيبتي حقك عليا، هما 9 شهور يعني وهيعدوا هوا، وانت عارفه ان انا ما اقدرش ازعل امي. انا لا طلبت منك انك تزعلها ولا طلبت منك انك تقفل الباب في وش اختك، انا كل اللي انا بقوله ان مامتك هي اللي تروح تقعد معاها هناك، وانا كل يوم هبص عليهم واشوف طلباتهم. هو انا قد طلبات العيال هنا عشان اختك تيجي وانا اخدمها؟ طب اعمل ايه بس يا حبيبتي؟ ما انت عارفه ان انا اخوها الوحيد وهما مالهمش غيري، هقفل الباب في وشهم يعني؟ ما ينفعش. طب ما فكرتش في جوز اختك الغريب اللي هيجي يقعد معايا في البيت؟ طب ما فكرتش حتى هيقعد معايا ازاي وانت مش موجود؟ معلش بقى يا حبيبتي، ما انت عارفه ان ماما موجوده واختي موجوده والولاد موجودين، يعني مش هتبقي قاعده لوحدك معايا يعني. معلش يا سعاد، انا مش هقدر اقول لهم لا، وبعدين هو بيجي 4-5 ايام وبعدها بيسافر. يعني انت بذمتك راضي بالوضع ده؟ ان راجل غريب يجي يقعد في بيتك ومراتك ما تعرفش تاخد راحتها؟ اعمل ايه بس يا حبيبتي؟ ما انت عارفه ان انا ما اقدرش ازعل لا امي ولا اختي، هما 9 شهور وهيعدوا هوا مش هتحسي بيهم. ما تتصوريش يا ماما، انا كنت فرحانه جدا اول ما الدكتور قال لي ان انت حامل، كانت الدنيا مش سايعاني. الف مبروك يا قلب امك. اسمعي بقى، الاوضه الكبيره بتاعت سعاد ومحمود انا فضيتها لك عشان تنامي فيها. لا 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 يا ماما، ما ينفعش، ما يصحش كده، انا هنام في حضنك وخلاص. ما ينفعش يعني نخليها تسيب اوضتها؟ ما تتضايقي يا اختي ولا تتفلق، تنسيتي جوزك لما يجي هيبات فين؟ هينام في حضن انا وانتي؟ لا انت تاخدي الاوضه الكبيره عشان تستريحي فيها انت وجوزك. خلاص يا ماما اللي تشوفيه. ايه ده يا بنتي، هو انت مش بردانه؟ والله يا ماما بردانه، ده انا حتى قلت لسعاد مرات اخويا تجيب لي الدفايه وهي ما عبرتليش في الجزم. ما عبرتكيش ازاي يا ست الهانم؟ ولا حتى جابت لك بيض ولا كوبايه لبن حتى ولا اي حاجه والله يا ماما. انت يا ست هانم، انت يا مقصوفه الرقبه. نعم يا حماتي. هي بنتي دي جايه تاكل من بيتك ولا جايه تاكل من بيتك؟ لا يا حبيبتي، ده بيت اخوها وخير اخوها. هي اللي قدامك دي مش حامل؟ يعني عايزه تشرب كده كل يوم كوبايه لبن وتاكل لها يجي 6-7 بيضات؟
ده انا حتى قلت لك هاتي لي دفايه، اصل انا بردانه، مشيتي حتى وما عبرتنيش. قلت لي حاضر وما جبتليش حاجه. بصي يا حبيبتي، لو انت كارهه قعدتي هنا انا اروح بيتي، قولي لي ان انت مش عايزاني هنا، انا بيتي اولى بيا. انا مش جايه هنا عشان اكره الناس في عيشتها. هو ايه اللي كارهه قعدتك دي؟ كارهه قعدتك دي يا بيت؟ كلي واشربي واقعدي في بيت اخوك وتمددي براحتك، ولا تكونش يعني بتصرف عليك من بيت اهلها. لا يا حماتي، انا مش مستكتره قعدتها هنا ولا حاجه، ولا كرهاها ولا اي حاجه. انا بس كل الموضوع ان انا عندي عيال خرجوا وراحوا المدرسه وهيجوا عشان يتغدوا، وبعد كده هقعد اذاكر لهم. يعني انا ورايا 100,000 حاجه، ما فيهاش حاجه يعني لما تقومي يعني تعملي شويه حاجات كده بسيطه معايا. اهو ده اللي ناقص بقى يا ست هانم، عايزانا نخدمك كمان. خلاص يا ماما سيبيها، خليها تخلص اللي وراها. طب حتى هاتي لي كوبايه لبن يا سعاد. هو انت يا بنت ما اكلتيش اي حاجه خالص من الصبح؟ ولا اي حاجه خالص يا ماما. بقى كده اهو تسيب البت كده اهو من صباحيه ربنا على لحم بطنها من غير اي لقمه تاكلها وهي حامل؟ طب كنت خليها عيل من عيالك، تقدري تسيب عيل من عيالك من غير اكل؟ يا حماتي ما انا بقول لك انا لسه بجهز لهم الغدا. طب بقول لك ايه يا حبيبتي، وانت بتجهزي الغدا ما تجيبليش بيض ولبن، اعملي لي ديك شمرد. ما هو اخويا قايل لك مالكيش بركه الا اختي، وبعدين انا بصرف من بيت اخويا مش من جيبك يعني. حاضر يا حبيبتي من عينيا والله، اعمل لك اللي انت عايزاه. البوتاجاز بس يفضى من العيون الحاجات اللي عليه، واعمل لك كل اللي انت عايزاه. اصل انا حتى الاكل بتاع الولاد على البوتاجاز والعيون كلها مش فاضيه. ما تشيلي يا حبيبتي اي حاجه، شيلي اي حاجه من على البوتاجاز حطها في جنب واعملي لبنت الاكل. بقول لك ايه، مش هتعرفي تطفشينا ولا تطهقينا، احنا قاعدين على قلبك. بقول لك ايه يا ماما، ما تسيبيني اروح بيتي، انا تعبت وزهقت، انتوا جايبيني هنا تزهقوني ولا عايزين تطفشوني؟ انا ما صدقت ان البيبي ده جه بعد سنين، ده بقالي 4 سنين. لو مش عاوزاني يا سعاد، مش عايزاني في بيت اخويا، قولي لي يا حبيبتي وناخد بعض وامشي. حاضر يا حماتي، هعمل لكم اللي انتوا عاوزينه. ايه ده يا ماما، هو انا هاكل ده كله بعدين سعاد تزعل عشان الولاد وكده؟ سيبي لهم شويه وهاتي لي شويه كلهم. اسكتي يا بنت، انت مش عارفه مصلحتك، كليها، انا اللي بقول لك كليها، كلها انت حامل وعايزه تتغذي. وبعدين يا حبيبتي هي مش جايبه حاجه من بيت ابوها، كلي يا بنت كلي وغذي نفسك. عندك حق يا ماما والله، انا حامل برضه ولازم اتغذى. بس ما تشوفي لي يا ماما كده الاكل جاهز ولا لسه؟ اصل انا هموت من الجوع. سعاد، انت يا سعاد. نعم يا ناديه يا حبيبتي، عايزه حاجه؟ اه يا حبيبتي عايزه اشرب، ولو في كوبايه عصير ولا حاجه كده، اصل ريقي ناشف. انت سايباني كده؟ هو انت مش معبراني ليه ولا بتجيبي لي اي حاجه؟ طب خدي يا حبيبتي ازازه ميه اهي، حطها جنبك عشان انت بتطلبي ميه كتير يعني. انت يعني مستخسره تناوليني الميه؟ حتى الميه مستخسرها فيا؟ لا يا حبيبتي، اصل انا بس رجليا وجعتني من كتر المشاوير، رايحه جايه، فخليها جنبك يعني بدل ما كل شويه اروح واجي. ما هو انت ومامتك بصراحه ما تتوصوش، ما بتبطلوش طلبات. ايه يا حبيبتي مالك؟ ايه اللي معكر دمك ومعكر مزاجك؟ تعالي يا ماما شوفي، قال ايه جايبه لي ازازه ميه وبتقولي حطيها جنبك اصل طلباتك كتير. يا حماتي ما اقصدش حاجه، انا قصدي يعني تحطها جنبها بدل المروح والمجي يعني كل شويه، وانا رجليا وجعتني بصراحه. ده غير ان انا هجهز للعيال الغدا بتاعهم وزمانهم راجعين من المدرسه. يعني انت على كده بقى ما جهزتليش الغدا بتاعي ولا عملت لي الفرخه بتاعت كل يوم؟ شاهده يا ماما، عايزه تزهقني وتطفشني من بيت اخويا. لا ده انا هرجع بيتي. يا حبيبتي لازم تفهمي حاجه، اخوك ظروفه وحشه، ظروفه على قده، يعني مش كل يوم يعني هنعمل لك فراخ، هنجيب منين؟ وانت مالك انت يا حبيبتي؟ وانت بتصرفي من جيبك ولا من جيبك؟ كله من خير اخوها وبيت اخوها، وهو مش مأخر عن اخته اي حاجه. يا حماتي ان كان بيجيب في البيت كل حاجه علشان مكسوف منك انت وهي، لكن هو مش قادر. حرام كده، احنا عندنا اولاد وعندنا طلبات وعندنا مصاريف. وانت يا حبيبتي ما بتصرفيش برضه من جيبك، برضه ابني هو اللي بيصرف من خير اخوها، يبقى تعملي البنت اللي هي عايزاه ونفسها فيه، ولا تكوني يا بنت بتصرفي من بيت اهلك ولا من بيت ابوكي. طب اسمعي بقى يا حماتي، علشان بيت ابويا ده اللي انت بتتكلمي عنه ده اولى بيا، عشان انا بقى بصراحه زهقت. ده احسن من المرمطه اللي انا عايشه ومتمرمطها هنا، ويا ريتني عجباكم. لكن العيب مش عليكم، العيب على جوزي اللي قبل عليا المرمطه والاهانه دي كلها. وانا بقى في بيت اهلي لحد ما يبقى صاحب المشكله بقى، صاحب الراجل صاحب البيت اللي قوينا يبقى يجي يشوف له حل. مع السلامه يا اختي، مع السلامه يا شملوله يا معدوله. تكوني مفكرانه يا بنت هنمسك فيكي ولا هنمسك فيكي في 60 داهيه.